بقلبك علي حنية. قالت هاي أم أندار لك فدوة ونذر يومية أيها الفقراء والأيتام عذرا، أم شوفتها خبز، وأم من تمسح براس تنام ذريت اللي بظهره وما تفز، وأم من القمر يا صوب مدري منين، من أذكرها حيل أرتاح وبدعرق حليب وطين، ترفه هواي ما ظل طير ما حبها، حتى الدود اسم الله اسم الله الدود من تموت ما ياكلها يشربها، إذا طبيتنا الخطار الأكل يحتار، فوق النار يبرد وأمه تبقى تفور، تحب سوالف التنور، فلو كنت مؤهلا للفتوى لأفتيت أن الوضوء بحضرة أقدام أمي باطل، لازم أتيمم وأصلي وأدعي لأمي تصير أمي، وانت من صوب الله نعمة وأنا أحبك شي أعرفك خوش زلمة، يما الصوت اللي بروحي دواليك أحبك والفرح بي دواليك، ترى التنور يتوضى دواليك جفوفك لو خبزت المغربية. سلامتك. صح لسانك، حياك الله. نسمع شيء من سيد نور. عمو هذا الزلمة خلانا شيء. لا لا لا، اثنينكم معدلين، حياكم الله. لك البركة يا سيد. انا من ساعة سولفت عليه عبر عيني.